كنت قصاد الكعبة وعيني شايفاها، لكن ما قدرتش هقرب لها ولا حتى عرفت أصلي في المسجد النبوي الشريف. كأن ربنا مش قابلني ولا عايزني. فضلت أعيط بحرقة والأتوبيس واخدني موديني المطار عشان أرجع بلدي، وكل ده بسبب معصية عظيمة في كتير مننا بيعملها وبيكون فاكر إنها مش حرام. أنا الحاج عزيزة، عمري 60 سنة، عشت حياتي كلها محبوبة من كل الناس، مراتي الصغير قبل الكبير، ومعروف عني في البلد إني ست خيرة وحاجة بيت الله. ربنا رزقني ببنتين، بنت اسمها أمنية كانت تحت طوعي ومعايا، كانت دايما هي وجوزها ما بيسيبونيش، وجوزها كان دراعي اليمين. وبنت اسمها أمنة، جوزها عبد الرحمن، ودي كانت بعيدة عني وكنت بحس منها بالجفا والنفور هي وجوزها. كانت بتجيلي كل شهر مرة، وحتى كوباية المية ما بترضاش تشربها. حتى أحفادي ما كنتش بعرف أشوفهم غير لما بطلبهم، ولما باجي أدي لحد فيهم حاجة حلوة أمه بتاخدها منهم وبتسيبها عندي وما بترضاش تديها لهم. قلبي كان موجوع منها قوي، وكنت بندم كل يوم على الساعة اللي وافقت أجوزها عبد الرحمن فيها. وقبل رمضان بشهر جبت مازن وأمنية وقلت لهم ها يا ولاد، حضرت شنط رمضان وضحيتوا باللي قلت لكم عليه. رد مازن وقال لي كله تمام يا حاجة زي ما طلبتي، لكن في حاجة كده عايزة أقولك عليها. أنا رحت لعبد الرحمن وأمنة عشان أديلهم الموسم زي ما قلتيلي، بس عبد الرحمن ملامحه اتغيرت ولقيته بيقول لي أنا آسف يا مازن، الحاجات دي ملهاش مكان عندنا، تقدر تديها لأي حد، إنما إحنا الحمد لله بيتنا مليان بخيرات ربنا. اتكسفت منه ومشيت يا حاجة، بس والله بعد ما حاولت إن أخليه ياخد الموسم بكل الطرق، لكن هو رفض رفض تام. عيني دمعت وقلت له طيب وأمنة مش ناوية تيجي هي والعيال؟ دي بقالها كتير ما جاتش يا ابني. أنا خلاص فاضية وهروح أنا بنفسي أشوفها هي والعيال، حضروا لي العربية وأنا من الصبح هروح لهم. وفضلت صاحية لتاني يوم، وأول ما النهار طلع رحت لها وكان جوزها في الشغل، وأول ما فتحت الباب قلت لها وحشتيني يا أمنة. اترمت في حضني وقالت لي وانتي أكتر يا ماما، والله كنت ناوية أجيلك النهاردة أنا والولاد، اتفضلي اتفضلي يا حبيبتي. دخلت وفضلت قاعدة معاها شوية، وبعدين استنيت لما دخلت المطبخ عشان تعمل لي حاجة أشربها. دخلت وراه وفتحت التلاجة على غفلة، وهنا كانت الصدمة، تلاجة بنتي فاضية. بصيت لها وأنا متفاجئة وقلت لها هو ده البيت اللي مليان بخير ربنا اللي جوزك بيقول عليه؟ انتي تلاجتك فاضية يا بنتي، بتاكلوا ايه ولا بتعملوا ايه؟ ردت وقالت لي وهي مكسوفة والله مستورة يا ماما وربنا كرمنا، بس أنا منزلتش هجيب طلبات البيت. قلت لها الكذب حرام يا أبنة، بيتك فاضي وجوزك عنده مشاكل مادية، أنا مش صغيرة عشان تضحكي عليا. امسكي يا بنتي، امسكي الفلوس دي خليها معاكي، وأنا هتصل دلوقتي بالسوبر ماركت يجيب لك كل اللي بيتك محتاجه. قالت لي وهي مرعوبة لا يا ماما لا، عشان خاطري خلي فلوسك معاكي وبلاش تجيبي لي أي حاجة لو سمحتي، بلاش تخربي عليا. رديت وقلت لها ليه يا بنتي، لكل مرة تكسفيني؟ ده أنا أمك يا حبيبتي، فرقتي إيه عن أختك اللي بيتها عمران وكله خير؟ ليه ما تتمتعيش بخيري زيها؟ وليه جوزك حاجز بيني وبينك يا حبيبتي؟ هو مش بقيلك، أنا اللي بقيها لك وفي ظهرك. بصيت لي وقالت لي أنا أسفة يا ماما، لكن أنا مقتنعة بكلام عبد الرحمن ومستحيل أدخل على أولادي قرش حرام. قلبي وجعني وقلت لها حرام؟ أنا فلوسي حرام يا أمنة؟ فلوسي دي هي اللي كبرتك وعلمتك وخلتك ست الستات، معقول لسانك طوعك تقولي لي كده يا بنتي؟ كتر خيرك. مسكتني من إيدي وبست راسي وقالت لي حقك عليا يا أم، أنا أسفة بس والله غصب عني، كان لازم أقولك الحقيقة. أنا خايفة عليك يا أمي، ارجعي عن اللي بتعمليه، صدقيني محدش هينفعك يوم القيامة يا أمي. سبتها ومشيت، ولما روحت البيت لقيت أمنية قربت مني وقالت لي ماما انتي كويسة؟ فضلت أحكي الأمنية اللي حصل من أمنة وأنا موجوعة منها، وأمنية فضلت تهون عليا وقالت لي أنا معاكي يا ماما ومستحيل أسيبك، هو أنا مش كفاية؟
مرضتش أرد عليها ودموعي كانت هي اللي بتتكلم عن اللي حاسة بيه. وعدت الأيام ورحت العمرة زي كل سنة، وكنت بدعي ربنا ما يحصلش اللي بيحصل لي كل مرة، وما برضاش أقول لحد. فضلت أدعي ربنا يقبلني في بيته. وأول ما وصلت المرة دي فضلت نايمة وكأني واخدة منوم. حاولوا كتير يصحوني لكن أنا كنت بنام نوم عميق، وما بيحصليش غير لما بروح العمرة. فضلت طول 15 يوم كل يوم بنام وقت كبير جدا، ومش عارفة أدي فريضة العمرة. حتى دخولي المسجد الحرام ما كنتش بقدر أدخله ولا أعتبه، وكأني مطرودة من رحمة ربنا. فضلت أبكي وطلعت أوضتي وأنا مكسور بخاطري ومش عارفة أعمل حاجة. وعدت الأيام وأنا كل يوم على نفس الوضع. وجه اليوم اللي المفروض أركب الأتوبيس اللي هيوصلني للمطار وارجع بلدي. فضلت طول الطريق أبكي وأقول يا رب، يا رب سامحني، أنا عمري لا سرقت ولا عملت حاجة حرام، ليه كل ده بيحصل لي؟ اللي بعمله فيه كتير غيري بيعمله. يا رب ده أنا بعمل كل حاجة أمرتنا بيها من صدقات ومساعدات للفقراء وموائد رحمن، معقول كل ده مش مكفي؟ رجعت البلد وكانت أمنة وأمنية مستنييني في المطار، هو مازن جوز أمنية. بس اللي كان موجود وكالعادة ما شفتوش عبد الرحمن. قربوا مني وأمنية قالت لي ها يا ماما، دعتنا قدام الكعبة يا حبيبتي. عيطت وقلت لها أيوة دعيت الحمد لله. روحت البيت وما كنتش مبطلة عياط. وبعد يومين مازن جالي البيت وقال لي عملت اللي قلتيلي عليه بالحرف، وحبست سيد بالوصلات اللي معايا يا ست الكل عشان يبقوا يبطلوا ياخدوا فلوس هم مش حمل سددها. قلت له جدع يا مازن، عايزاك بقى تبعت مرسال لأمه ومراته إني مستعدة تنازل قبل ما تتحول للنيابة، لكن ييجوا ويدفعوا الفلوس اللي عليهم. مازن نفذ اللي طلبته منه. وتاني يوم فعلا أم سيد ومراته جم البيت عندي، ولقيت مراته على وش ولادة وأمه ست كبيرة ما كانتش قادرة تمشي. لقيتها بصت لي وقالت لي بالله عليك يا حاجة طلعي ابني، ده لسه عريس ما كملش سنة جواز ومراته على وش ولادة. قلت لها هو ليه ما يدفعش اللي عليه يا أم سيد؟ ليه يجي على الست اللي وقفت جنبه واديته فلوس يتجوز ويفتح بيت؟ هو لازم أقرص ودنه عشان يتعدل ويدفع؟ لقيت مراته جابت لي دهبها وقالت لي دهبي اهو، خديه والباقي هيوصل لك كمان شهرين، وحسبي الله ونعم الوكيل فيكي وفي اللي زيك اللي بيطلعوا فلوس بالربا. بأي حق مسمية نفسك الحاجة عزيزة وفاكرة نفسك بتفك الكرب؟ ده انت اللي بتزيدي الهم والفقر بفلوسك اللي بتدخل على الناس بالخراب المستعجل. خير ايه اللي بتعمليه وانت بتاخدي على الألف ألف قصاده؟ روحي منك لله، ربنا يضيق عليكي قبرك زي ما ضيقتي علينا عشتنا بفلوسك الحرام. طردتهم من البيت وقلت لها ان مستحيل اتنازل عن حقي غير لما اخد فلوسي كاملة. وفي عز كلام مرات سيد وامه كان عبد الرحمن وامنة وصلوا وكانوا واقفين وسامعين كل كلمة بتتقال. بصيت لعبد الرحمن اللي كانت ملامحه بتقول انه مش راضي عن اللي بيحصل، وقلت له بتبصلي كده ليه؟ جاي تشمت فيا؟ عايز تأكد لبنتي ان فلوسي حرام؟ أمنة قربت مني وقالت لي لا يا ماما، أنا جيت في الوقت ده عشان أقولك إني عرفت إنك ما قدرتيش تأدي مناسك العمرة وما قدرتيش تدخلي تصلي في المسجد النبوي. حتى الست اللي كانت جنبك في الطيارة جابت رقمك من الشنطة اللي نسيتيها معاها في الحرم، وقالت لي إنك كنت منهارة وبتعيطي لأنك ما قدرتيش تعملي أي حاجة. جيت عشان أقولك ارجعي يا ماما عن اللي بتعمليه، ربنا كده غضبان عليكي، ومهما عملتي لو فضلتي بتشتغلي في الربا مش هتتقبل أعمالك الصالحة. عبد الرحمن بصلي بحزن وقال صدقيني يا حماتي، دي رسالة من ربنا ليكي عشان ترجعي عن الطريق ده. مش كل مذنب ربنا بيبعت له إشارات، في ناس ربنا بيدلهم أكتر وبيسيبهم في طريق المعصية للنهاية، لكن انت ربنا بيحذرك. فضلت أعيط وسرحت في أيام زمان لما كنت صغيرة، واللي مربيني جدتي الحاجة بركة اللي كانت بتسلف الناس بالفايز، وكل الناس كانت شايفة انها حللت العقد. طلعت وتعلمت منها القرو وورثت منها، وانا كملت المسيرة. اللي قالوا لي حرام شغلانتك ناس تتعدى على الصوابع، واللي قالوا لي كملي في اللي انت فيه ما يتعدوش، لكن خلاص
ما عادش باقي في العمر كتير، والله أعلم ربنا هيسترد أمانته إمتى، ولازم فعلا أستجيب لإشارات ربنا ليا قبل فوات الأوان. رجعت عن اللي بعمله، ووقتها بلغت كل الناس اللي مسلفاهم وقلت لهم يسددوا الفلوس من غير فوائد، ومحدش كان مصدق اللي بقوله. حتى في موضوع سيد أخدت مازن ورحت اتنازلت عن المحضر وخليته يخرج، وقررت وقتها أن أغير النشاط واشتغل أي حاجة تانية غير الربا بعد ما تخليت عن كل قرش حرام معايا. وعدت سنة كاملة وأمنة بنتي وجوزها قربوا مني جدا، وأمنية ومازن ربنا كرمهم أخيرا، وأمنية حملت بعد طول انتظار، وربنا بارك لنا في حياتنا الجديدة. لكن كان دماغي بتفكر في شيء واحد بس، وهو العمرة. قررت أن أروح العمرة وكنت مرعوبة، وأول ما رحت ودخلت الكعبة لأول مرة فضلت أبكي وأقول ألف حمد وشكر ليك يا رب، يا رب سترك ورضاك، يا رب سامحني، جيت لك وأنا عاصية وطالبة التوبة والغفران. فضلت أعيط وأصلي وأنا فرحانة، والفرحة ما كانتش سايعاني، والمطرة مطرت عليا، كنت بجري تحت المطر وكأني بنت في 20. عرفت معنى التوبة النصوحة، ودعيت لكل عاصي ربنا يرد ردا جميلا. وعشان كده أنا جاية أقول لكل واحد بيسلب بالفايز، ارجع لربنا وافتكر إن الربا نار بتنهش في البطون.